كده احنا هنشتغل سوا النول. ده النول بتاعنا اهو. تمام اهو بالشكل ده. طبعا احنا هنشتغل الموديل ده اهو، هيدينا ان شاء الله في الاخر التصميم ده. هنعمل قطعة منه اللي هي فوق دي اسورة، وبقيته طبعا هنعمل نفس الشغل ده بأمر الله. اهم حاجة عندي قراية الباترون. دي القطعة الطويلة اللي هي برضو هتبقى في لا اله الا الله. دي القطعة الطويلة اللي هي هتبقى في العقد من الجناب، ودي الجزء اللي تحت، ونفس الوقت هي نفس القطعة دي اللي هتبقى اسورة. طيب انا عايزة اعد معايا انا هحط كام فتلة في المسمار بتاعي اللي انا هربطه واحطه على النول هنا. انا بعدها كده، اول واحدة هنا اهي، ادي خط، 2 3 4 5. يعني انا بعد الخطوط دي، خلينا دي باينة هنا. هنا ادي 1 2 3 4 5 كده اهي، 1 2 3. مش بعد اللي ما بين، لا انا بعد الفتل حاليا عشان هي هتطلع لي اللي ما بينهم. فانا عديتهم هنا، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 فتلة. طيب انا هجيب الخيط بتاعي اهو. تمام، دي عشان الاسوره، طريقه الربطه دي عشان الاسوره مش عشان العقد. هربطها هنا في المسمار ده. تمام، هلفها كويس واربطها كذا عقده عشان اضمن انها ما تطلعش مني. تمام كده اهي. هاجي بالخيط بتاعي، البكرة بحالها اهي زي ما هي في ايديا، هشده كده لفوق هنا اهو. تمام، وهاجي عند المسمار التاني اللي تحت بالشكل ده، اوزنها بالظبط، يعني ان انا انزل ايه قصادها على قد ما اقدر، والف عليه من هنا واطلع تاني لفوق بالشكل ده. تمام اهو، ادي الاتنين عندي هم بقوا جنب بعض كده. احاول ان انا ايه اوازن الشغل بتاعي اهي، تبقى جنبها كده، وانزل والف تاني على المسمار واطلع جنب اللي انا عملتها الاولانيه اهي، وانزل جنبها كده، واجي هنا من تحت برضو نفس الحكايه اهي، جيت اهو جنبها والف على المسمار من تحت. تمام، واطلع لفوق. افضل اعمل الحكايه دي لحد ما يبقوا معايا كام فتله؟ 16 فتله. تمام، اظبط ايدي على قد ما اقدر عشان يريحني في شغلي. كده احنا عملنا 4، ادي 5. تمام، الفها من تحت كده، هطلع 6. احاول اخلي المسافة بتاعتي تبقى متساوية، يعني انا لو سايبة واحدة فوق اسيبها تحت، سايبة 2 فوق فواصل اسيبهم تحت، فعشان يريحني وانا بشتغل. كده عملنا 6، ادي 7. تمام، افضل اعمل نفس الحكاية لحد ما يبقوا معايا، احنا قلنا كام فتلة؟ 16 فتلة. 16 فتلة دول يعني ب8 لفات. بالشكل ده اهو. تمام، اظبط ايدي بقدر المستطاع
عشان شغلي يبقى نظيف وكويس. بشد طبعا وانا بشتغل اهي بالشكل ده. كده بقى معايا كام واحدة؟ نعدهم وصلنا لكام، ولا هو لسه اساسا ما جاش معايا؟ ال16 فتلة. تمام. بالشكل ده كده. كده عندي ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. يبقى كده المفروض دي اخر لفة، ولما اخلصها كده انا خلصت 16 بتوعي. هاجي هنا اهو هلف كويس حوالين المسمار اللي من تحت. تمام. عشان اضمن ان هو ما يفكش مني، واربطها كويس. تمام. اثبت الخيط بتاعي كويس بالشكل ده. طبعا لو انا بتحسي في مره وانت بتشتغلي مع الوقت بترخي معاكي، بتيجي تحت هنا عندي دي وتقومي لفاها بايدك وتتكي على الصاموله بتاعتها من الجنب عشان تفضل شاده نفسها. كده احنا عملنا الخيط بتاعنا. تمام اهو. طب عايزين ننفذ بقى الرسمه. الرسمه هنا عندي لونين اتنين، الابيض والاسود. ابصي انا لو اخد بالي اهو فرق الخطوط اللي انا عملتها طلع نفس مقاس الخط بتاعي، او الفاصل اللي انا عملته ما بين الخيط والخيط. طبعا ما يشترطش عند كل واحدة يطلع بنفس الطريقة، بس لما اوازن نفسي وانا بعمله هيريحني. هاجي هلضم الخيط بتاعي والابرة. تمام. حسب اتجاه ايدي، يعني انت ايدك ترتاح انك تعدي الابرة كده ماشي، ترتاح شمال ماشي. هاجي في اول خيطة وهربط الخيط بتاعي بالشكل ده. اربط طبعا كويس. دي البداية معايا. هاجي اشوف الباترون بتاعي. طبعا هنحط بقى الخرز بتاعنا اهو عشان نبدأ. تمام. ادي الخرز اهو. انا بحب الخرزة الصغيرة لان الخرزاية دي بتديني شكل احلى في الشغل. طبعا احنا كنا بنتعلم في الشغل الخرز النسيج بخرزاية كبيرة. تمام. عشان ايه؟ يبان بس معايا الخرز بتاعي. طبعا برضو حتى الخرز الصغير ده فيه منه كبير وصغير وكده، بس الشوائب اللي فيه مش كتير زي الخرز التاني، يعني اقل منه. كده انا عندي اول صف. طبعا احنا اتعلمنا ان انا بحب اشتغل الباترون بالقلم، بيريحني وفي نفس الوقت ما يلخبطنيش. انا عندي هنا اول السطر بتاعي واحدة ابيض واحدة اسمر، واحدة ابيض اتنين اسمر. بعد كده عندي 1 2 3 4 5 ابيض اتنين اسمر، واحدة ابيض واحدة اسمر واحدة ابيض. نفس الترتيب بتاعهم كده انا هحطهم فين؟ في الفتلة بتاعتي وفي الخيط. واحدة ابيض عشان لو حد لسه فيكم ما نزلش الباترون، واحدة اسمر. تمام. بعد كده عندي واحدة ابيض، اتنين اسمر،
بعد كده عندي ادي 1 2 3 4 5 ابيض، نلضم 5 باللون الابيض. ادي 5 ابيض. اخلي بالي ان انا لو اتلخبطت في حاجه هتبوظ لي الشغل بتاعي. بعد كده عندي 2 اسمر، 1 ابيض، تمام، 1 اسمر، 1 ابيض. اهم انا لضمتهم كلهم اهم معايا، تمام، اهم كلهم بقوا معايا فين؟ في الفتله بتاعتي. الفتله هي لفوق، لا انا هلفها تحت. يعني ممكن من قبل ما الضمها اصلا وفيها الخرز بتاعها اعديها من تحت بالشكل ده. انا عديته اهو كله، تمام. اول سطر وتاني سطر ممكن يغلبني شويه لحد بس ما الخرز بتاعي ياخد مكانه مع الخيط اهو بالشكل ده. همسكها بايدي كده، تمام، واسويها في خرزايه، كل خرزايه ما بين فتلتين اهي، واحده واحده اهي، اظبطها واحده واحده، كل خرزايه تنزل ما بين فتلتين بالشكل ده اهو. هشوفوا انا بنزلها بايدي ازاي اول مره اهو عشان اطمن قبل ما ابدا اشتغل. اول سطر وتاني سطر، هو اول سطر بس بيبقى ايه اهم حاجه عندي، لان هو بعد كده بيظبط نفسه بنفسه اهو بالشكل ده، تمام، بالراحه خالص اهو. كده احنا سويناه اهو، تمام. طبعا الخرز بتاعي تحت وانا صبعي سند اهو مطلعه لفوق. لازم الخيط بتاعي ده ينزل ما بينه، يعني يعدي الخرم بتاعي اللي انا هعدي منه، وابدا اعدي اهو الفتله تحت، هعدي انا من فوق. ادي اول خرزايه، ادي التانية، اطمن كده واشدها كده بايدي ان انا بعديها اهي، ان الخيط في النص اهي، ما سيبش خيطه، لان انا لو سبتها هتفك معايا بعد كده اهي اهي كده. اديني بطمن اهو، لان ده اول سطر وهو اهم حاجه. لو فلتت مني واحده هتبوظ معايا الشغل، تمام اهو. اديني بعدي واحده واحده اهو، تمام اهو اهو كده. انا وصلت الاخرانيه اهو بقى بالشكل ده. اسحب الابره بتاعتي. طبعا احنا بنشتغل باصغر مقاس ابره عشان يعدي بكل سهوله معايا في الخرز. اصغر مقاس ابره اهي بالشكل ده. وطبعا هشدها كده، هضمهم على بعض هم بالشكل. طبعا هي مش هتتشد من اول مره، مجرد ما اسيبها هترجع تاني عشان ده لسه اول سطر، تمام اهو بالشكل ده اهي ماشي. هعدي الفتله بتاعتي اهي برضو بنفس الطريقه من تحت، واشوف السطر التاني اللي عندي بيقول لي عندي ايه، خرزتين ابيض، ادي 2 ابيض، 1 اسمر، تمام اهو اللي هو في الباترون، 1 ابيض، 2 اسمر، 3 ابيض، بعد كده 2 اسمر، 1 ابيض، 1 اسمر، 2 ابيض. لو هتاخدوا بالكم هتلاقوا ان الباترون ده نصين او 4 جناب، تمام.
فلو خدت بالي هلاقي الباترون عندي 4 جناب، ادي نص فوق ونص تحت، ادي النص فاصل ما بينهم، وادي هنا ربع وهنا ربع، ده شبه ده شبه اللي تحت. فلاقي نفسي اللي انا بعده يمين هلاقي نفسي انا بكرره شمال. كده انا لضمت الصف التاني. احنا الفتلة من تحت اهي اهي، اسحبها كده اهو، اسحب الخرز بتاعي اسويه برضو زي ما سويت اللي فات اهي، ادخل كل واحدة ما بين فتلتين. طبعا اول صف بيبقى هو اللي عليه تركيز اكتر عشان هو اللي بيحدد لي اماكن الخيط بتاعتي اهي. اعدل كده واظبط الدنيا بالشكل ده اهو. تمام اهو بالشكل ده. اطمن ان انا كلها نزلت في مكانها. اطلعهم انا بايدي كده اهو، اخليهم لازم يبقوا لفوق عشان وانا بعدي الابره بتاعتي اطمن ان الخيط كله تحت اهي. واجي الفتله هي طالعه من تحت، انا هعديها اهي، هعديها في الخرز بتاعي من فوق بالشكل ده اهو. اهو اتاكد اهو ان الخرزايه انا بطلعها لفوق اهو اهي. تمام. هو اول كام صف وبعد كده ايه، انا قلت هي خلاص بتمسك نفسها اهو بالشكل ده اهو. طبعا مع الوقت ايدي هتبقى خلاص متمكنة منها، سهلة جدا معايا اهي. شوف اهي بدأت هي تشد روحها ازاي اهي بالشكل ده اهي. اساوي كده السطر بتاعي، اخليه كله قريب من بعضه كده اهو. اعدي الفتلة بتاعتي من تحت اهي، واشوف السطر التالت بتاعي عندي ايه. طبعا انا مفروض بعلم بالقلم بتاعي كل سطر انا بوصل له. واحدة سمرة، تمام، 2 ابيض، واحدة سمرة، واحدة بيضة. انا اخترت ان هو يبقى لونين 2 بس بحيث احنا متلخبطش في الاول. في باترونات ممكن تقابلنا بالسبع 8 الوان. بعد كده عندي 2 اسمر، احاول انقي برضو الخرز اللي هو قريب من بعضه، ما تبقاش واحدة كبيرة قوي وواحدة صغيرة قوي، بقدر المستطاع. واحدة بيضة، تمام. بعد كده 2 اسمر اهو، ديني بعيدها من تاني. واحدة ابيض، تمام. واحدة اسمر، 2 ابيض، واحدة اسمر. ونفس الحكاية هسحبها كده اهي، وانزلهم اهو تحت. خلاص بقى ايه، بدأت تساوي نفسها، تبقى محتاجة مني شوية ظبط بس كده اهو. تمام، بالراحة خالص اهو. تيجي فتلة كده على واحدة، اسلكهم كده بالراحة وادخلهم، اضغط بايدي كده، لازم يخشوا ما بين الخيط ويبقوا هما طالعين لفوق اهو بالشكل ده كده. وابدا اعدي الخرز الخيط بتاعي او الابره من الخرز اهو، اطمن كده عشان الخرزايه دي صغنونه، فممكن اقوم انا اهي اقوم شدها كده على طول. بس ممكن فتله تعمل مني ما اخدش بالي منها، وما ينفعش فتله تعمل مني. واسحب الخيط بتاعي بالشكل ده، اعدي بالمره اهو من تحت، واسحب بقى ايه براحتي اهو. اساوي شغلي اهو بالشكل ده.
بمشيه بايدي فوق كده كاني بجري بعجله اهو، بيمشي معايا اهو عادي مفيش مشاكل. تمام. واعدي الفتله برضو من تحت. شوف لو احنا هنبص لها هنلاقيها بدات تعمل شكل معايا. نشوف السطر. احنا كده خلصنا 3. السطر الرابع عندي اوله 2 اسمر، تمام، 2 ابيض، كده احنا في السطر الايه الرابع. واحدة اسمر، واحدة ابيض، بعد كده عندي 3 اسمر، ثلاث خرزات اسمر، بعد كده عندي واحدة ابيض، واحدة اسمر، اتنين ابيض، واخر واحدة في الصف عندي او اخر 2 في السطر عندي 2 اسمر اهو بالشكل ده. تمام. بالراحة كده واحدة واحدة اهو، واسويهم بايدي بنفس الشكل. طبعا كل حاجة في اولها صعبة متعبة محتاجة تركيز، لكن بفضل الله واحدة واحدة، ولما بتخلصي الشغل وتشوفيه قدام عينيكي وتشوفي النتيجة اللي انت تعبتي فيها طبعا بتفرحي بيها، وانا كمان بفرح بيها لما انتوا بتخلصوه بتوروهوني بالشكل ده اهو. تمام. اهي اطمن. طبعا في واحدة ممكن تبقى خرزية فوقها صغيرة تحت اكبر منها، فده اللي بيفرق معانا برضو في شكل الشغل اهو. هعدي من الخرزاية اطمن ايه ان انا بعدي من فوق ما بين الخيط اهو، ما سيبش خيط يبقى فوق الابرة اهو كده بالشكل ده اهو، بالشكل ده. تمام اهو كده ماشي اهي بالشكل ده. كده احنا خلصنا 4 سطور. حسينا ان هي بدأت تبان شوية، انا حساها بدأت تبان. طبعا اهم حاجة عندي هو الباترون. الباترون هيخليكي بسرعة بسرعة تخلصيه. كده احنا خلصنا ايه اهو، ادي 1 2 3 ادي 4 سطور. خلاص احنا في الخامس. هاخد 3 خرزات اسمر، تمام، 2 ابيض، احنا كده في السطر الخامس. تمام. هنحط الخرز بتاعنا، انا حطيته. هنحط 3 خرزات اسمر، 2 ابيض، 1 اسمر، 1 ابيض، 1 اسمر، 1 ابيض، 1 اسمر، 2 ابيض، 3 اسمر. ده السطر الخامس. وهعدي بنفس الحكاية زي كل مرة وادخلهم من تحت اهو في قلب الخيط بتاعي. اطمن ان كل خرزاية دخلت في المكان بتاعها المظبوط.
ولا ينفع اسيب خيط، ولا ينفع ان انا اسيب خرزة. طبعا هنا باين ان حجم الخرز مش قد بعضه. تمام اهو، حاول ان انا اوازن الامر. بالشكل ده اهو، واخد الابرة بتاعتي زي ما قلنا باخدها من فوق اهي، واطمن ان انا مش سايبة فتلة اهي، لازم تبقى هي فوق الخيط بتاعي. بالشكل ده. طبعا لو الخرز متساوي معايا كان ساعدني ان انا على طول اقوم معدية منها بالشكل ده اهو. تمام، اسيوي بقى اهو. بالشكل ده. تمام اهي، ده كده السطر الخامس. واعدي بالابرة بتاعتي واشوف الباترون بتاعي كده. بعد كده هناخد خرزتين اسمر، واحدة ابيض، واحدة اسمر، بعد كده اتنين ابيض واحدة اسمر، اتنين ابيض واحدة اسمر. تمام، بعد كده واحدة ابيض واحدة اسمر، تمام، بعد كده اتنين ابيض واحدة اسمر، اتنين ابيض واحدة اسمر، بعد كده واحدة ابيض اتنين اسمر. تمام، وهسحبها برضو كده معايا. على فكرة انا اللي مقللة الاضاءة حواليا ومزوداها بس حوالين الشغل عشان تبان اكتر اهي، واساوي الشغل بتاعي. كده لازم اطمن ان كل واحدة دخلت مكانها، وابدأ اعدي بالابرة بتاعتي اهو. تمام، بالشكل ده، واسحب الخيط بتاعي واساوي الشغل. طبعا يا بختها اللي عندها خرز يبقى متساوي، هيريحها جدا في الشغل. انا اقر عليها واعدي الخيط بتاعي من تحت كده. احنا عملنا كام سطر؟ 6. السطر السابع واحدة سمرة، واحدة بيضة، تمام، 3 اسمر، واحدة ابيض، واحدة كمان ابيض،
واحدة سمرة، 2 ابيض، تمام، 3 اسمر، 1 ابيض، 1 سمرة، ونسحبها، ننزل الخرز اهو لتحت نفس الطريقة، واساوي بايدي، احاول ان انا اظبط ادي اول واحدة واخر واحدة، وبقيتهم ابدأ ادخلها اهي واحدة واحدة، تمام. وطبعا هظبطهم وانا بدأ اعدي الابرة بتاعتي اهي، يا لو واحدة نازلة تحت انا هشدها بابرتي كده اطلعها لفوق، واتأكد انها طلعت من الخيط اهي بالشكل ده. طبعا اهم حاجة عندي، طبعا في خرزية عندي هنا اهي اتكسرت، هتضطرني طبعا ان انا افك ده كله لحد ما اروح لها. كانت هي الخرزاية السمراء اللي في النص، اهي. طبعا شلت الخرزاية اللي اتكسرت، وابدأ اظبط الخرز بتاعي تاني اهو، تمام، واعدي من الخرزاية اهي من فوق. زي ما انا قلت اهم حاجة الباترون، لان صعب ان انا هفضل امليكي طبعا خرزاية خرزاية، لا لازم تعرفي بقى تقري الباترون بالذات هنا عشان تقدري تنفذي اي موديل كان. الفكرة وصلتك ازاي؟ بنربط النول ازاي، بنركب عليه الخيط، بنشد الشغل عليه ازاي. طبعا كده المفروض احنا بنبتديه، طبعا هيقف معاكي ممكن في النهاية ازاي ان احنا هنقفله. كده احنا خلصنا السطر السابع، تمام. هنعمل السطر الثامن. اول واحدة بيضة، 2 اسمر، 1 ابيض، 2 اسمر، تمام. بعد كده 3 ابيض، 2 اسمر، 1 ابيض، 2 اسمر، تمام، وواحدة ابيض. يبقى حطينا كام في الصف ده؟ 1 ابيض، 2 اسمر، 1 ابيض، 2 اسمر، 3 ابيض، 2 اسمر، 1 ابيض، 2 اسمر، 1 ابيض، تمام بالشكل ده.
بالشكل ده اهو. تمام. وابدأ اعدي. خلاص بقى المفروض ان انا ايديا بدأت تحس بالخرزاية انها تحت الخيط ولا لا. وهنشتغل طبعا الطول كله او الباترون كله بنفس الطريقة. بتهيألي كده بدأ شكلها ان هو يبان. هعدي بالخيط بتاعي. ادي الشكل اهو. ادي اول حاجة اللي احنا بدأنا بيها، ادي ابيض وادي تحتيها ابيض، ادي 1 2 3 4 5، ادي الخمسة الاسمر، ادي الواحدة الابيض، ادي الرسمة كده بدأت. احنا هنا اهو هنبدأ نخش هنا في السطر ده، هنبدأ نعمل بقى السبعات والحاجات اللي هي الرسمة اللي في النص. تمام. فلازم تنزلي الباترون ده عشان تقدري تكملي بقية الاسورة من الباترون. تمام. نخلص الاسورة طبعا، وانا هخلصها انا كمان عشان اوريك ازاي هنشيلها من على النول وازاي هنقفلها عشان نبدأ نحط الخيط الجديد بتاع اللي احنا هنعمل بيه العقد، عشان هيبقى العدد عدد تاني غير العدد ده. تمام.